عليكم، مرحبا بكم في القناة اسقاس كوثر. اليوم جيتكم فيديو جديد. انا دابا في الطريق ديالي ان شاء الله القريعه. الا كنت كنغبر عليكم مرة مرة راه غير مع الظروف، حيت بالنسبة للتصوير كيجيني شوية صعيب ومع الوليدات الصغار وداكشي كنشوف لما نخليهم. بحال اليوم حتى شفت مع الام ديالي وداكشي، عاد خليت عند الدراري وعاد خرجت. توكلوا على الله ان شاء الله في هذا الفيديو، ونتمنوا من الله ان شاء الله يعجبكم ان شاء الله وتكون شي حاجة مفيدة لكم. وما تنساونيش بالاشتراك وتضغطوا على زر الاشتراك وتدخلوا القناة ديالي ودعموني. الصراحة الا كان بعد الخطرات راه كنفشل، كنقول صافي ما كنشوفش كاينين les abonnés، les vues، كنقول صافي حبسي بركه، surtout راكم عارفين مع الظروف والوليدات كتجي شوية قاصحة باش تخرجي وكدير واحد l'effort انك باش تخرجي وتصوري، كتجيك شوية قاصحه. ايوا نتمنى تشجعوني، دعموني دعموني، الله يجازيكم بخير، دعموني في القناه، شجعوني. نوفي الشروط بعدا، باقا الشروط ما كملوش ليا. وان شاء الله نولي ندير جولات بواحد الحماس، بواحد التشجيع ديالكم، وهذا ما كاين. وصراحة في les vidéos راه كياخذوا شوية الوقت وشوية المجهود باش انك كتديبلاصاي لواحد البلاصه، surtout مع راه كيف قلت لكم مع رانا يعني عندي ام وليدات وداكشي علاش. ايوا هذا ما كان، نتمنى لكم ان شاء الله مشاهده طيبه، وما تنساونيش الله يجازيكم بخير، دخلوا عندي القناة واللي شافت la vidéo دعمني ما فيها باس، تدخل عندي ودير لي ضغط الاشتراك. وراه ان شاء الله الا شافوا هاد les vues ان شاء الله شافوا القناة ديالي وشافوا la vidéo داروا لي الاشتراك، ان شاء الله بحول الله غنكونوا في الشروط، وبهكا غنكون الدعم ديالكم وصلني وخليني حتى انا ندير هذا المجهود هذا وبحال كل حماس ونصور فيديو جديد. اليوم جبت لكم les soldes. صراحة دخلت واحد المحل par hasard، تبارك الله ما شاء الله عنده سلعه زوينة، باغي يدير les soldes فيهم على قبل مناسبة العيد، على قبل انه كاينه هاد السلعة وغتدخل عنده سلعه جديدة. راكم عارفين خاصهم يديروا les soldes، donc بمناسبة العيد ومناسبة انه واصله السلعة، باغي يدير les soldes في المحل. عنده اسويبه زوينين ما شاء الله ما شاء الله. انا نعطيكم les soldes اللي داير ونعطيكم المحل فين جا والسميه ديال المحل. هانتوما خليكم معايا نوريكم الاتوبه اللي كاينين. بحال هاد الثواب هادو داير ليهم 25 درهم. شوفوا هانتوما راه هوته ما شاء الله، راه هوته هادو 25 درهم، تويبات زوينين ما شاء الله راه زوينين. شوفوا هذاك الاحمر الفوق ما شاء الله، شوفوا هادو 25 درهم، 25 درهم غير بمناسبة العيد. قال لي السيد دار لهم هاد الثمن. هانتوما شوفوا ما شاء الله المخدة ديالو كي كتجي، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا السديدرات كي كيجيو المخدة ديالو. هادو راه روميين، هادو روميين. اللي عندك ليسته ديال بيت البروك séjour باغا تهلا فيه، شوفوا ما شاء الله اللوينات اللي عنده. هادو راه 25 درهم. بالنسبة لهاد البروكار راه داير ليهم الثمن. شوفوا ما شاء الله قال لي 35 درهم، 35 درهم. شوفوا راه هاوته ما شاء الله، شوفوا كي دايرين الاسويبه راه زوينين. هذا راه البروكار، شوفوا ما شاء الله. شوفوا هذا راه السيد ما شاء الله راه داير ال solde غير بمناسبة العيد. شوفوا ما شاء الله الاتوبه اللي عنده. هانتوما راه كيورينا الاتوبه، شوفوا ما شاء الله. هادو راه 35 درهم راه solde، السيد داير les soldes، السيد داير les soldes ما شاء الله. هادشي 35 درهم. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، هادشي كيحمق زوين ما شاء الله. بالنسبة ديال les soldes انا كنحاول ندخل المحل اللي فيه les soldes، donc الا لقيت les soldes راه كنصور لكم اكيد اكيد نجيب لكم les soldes، اثمنه مناسبة surtout مع العيد. شوفوا ما شاء الله كاين هاد la couleur هادي راه زوينة ما شاء الله، كاين هاد الصفيفر، كاين هاد الزريرق هذا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا هاد اللون هذا ما شاء الله كيحمق. شوفوا ما شاء الله. هذا راه السيدة ديال les soldes، غنخلي لكم numéro التليفون ديالو. شوفوا هاد البروكار ما شاء الله. شوفوا هاد ال rose هذا، شو هاد ال rose، كاين هاد اللون هذا ترابي، كاين هذاك الخضيضر. كيف قلت لكم السيد داير les soldes على حسب العيد. شوفوا ما شاء الله هادشي راه soldé. شوفوا الاثمنه راه زوينين الصراحة، عنده les soldes خطيرين عنده. شوفوا هادو راه داير ليهم 40 درهم. شوفوا الاتوبه راه فنين ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله المطروز، شوفوا ثمن مناسب 40 درهم. شوفوا البنات اللي بغات تهلا في البيت ديالها في الصاله ديالها. الثمن قلتي ديال هادو؟ هادو ابتداء من 70. هادو ب70 درهم ثمن brocart matelassé. هادو ال brocart matelassé 70 درهم. شوفوا البنات ما شاء الله داكشي زوين و soldé. اهم حاجة les soldes، راه كاين ال solde عند السيد. اللي بغات تجي عنده راه غنخلي لها ال numéro التليفون ديالها ديال السيد و l'adresse ديالو. هادو راه قالك المطروز matelassé، هانتوما هذا راه المطلوس matelassé. كنعتذر انه قال لي راه 70 درهم ماشي 40 درهم. هاد الاتويبه اللي قال لي 40 درهم هو هاد البروكار. بالنسبة للمطروز قال لي الثمن ديالو 70 درهم. هانتوما شوفوا كاين هاد الزوين، هاد اللون هذا بحال شكل rose ما شاء الله، لون زوين ما شاء الله بحال شكل موف بارد. كاين هاد اللون هاد الصفيفر هذا، كاين هذاك الخضيضر راه هو. هادو كيبقى 70 درهم، هادو 70 درهم. كيف قلت لكم هانتوما شوفوا هذا راه داير ليهم les soldes. هادو راه المطروز matelassé. شوفوا المخيطات ما شاء الله كيفاش كيجيو ما شاء الله داكشي زوين. شوفوا بالنسبة لهذا، هادو راه كيبقاو قال لي السيد 200 درهم، ياك هاد 230 درهم ما شاء الله. شوفوا زوينين، شكيلات زوينين واللوينات زوينين صراحة. شوفوا هاد الصفيفر هذا ما شاء الله الصاله. هادو 230 درهم. هذا المطروز، هادو موبرا. شوفوا هادو الموبرا ما شاء الله. شوفوا اللوينات اللي كاينين ما شاء الله داكشي زوين. بالنسبة لهذا راه الموبرا، هانتوما البنات شوفوا هادو راه الموبرا. هذا الموبرا ياك مطروز هذا. هادو هما اللي داير 70 درهم. لا هادي 240 درهم. 240 درهم. شي حاجة جديدة هذه اللي غادي تجي، ياك السلعة اللي غتجي. هانتوما شوفوا هذا بالنسبة للسلعة اللي غتدخل ان شاء الله. شوفوا ما شاء الله داكشي زوين. هادو les couleurs ديالها اللي كاينين. قلتي هذا الثمن ديالو ابتداء من 220. ابتداء من 220 درهم. هاد السلعة ان شاء الله عاد غتدخل قالك مورا العيد، ياك من مورا العيد. غنخلي لكم l'adresse ديال المحل والتليفون للسيد اللي بغى يسولو، اللي بغى يجي ان شاء الله مرحبا به عنده. هانتوما شوفوا الشكيلات اللي كاينين دابا دابا هاد الشكيلات اللي عنده، يعني قال لك السلعة غادي غتدخل مورا العيد. هذا بالنسبة هذه بالنسبة للموبرا. هانتوما شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا زوينين شكيلات فنين. هادو راه 230 درهم، هادو 230 درهم. هذا راه المطروز، هذا راه ماشي موبرا، هذا راه المطروز. هذا قال لك يبقى 200 درهم. هانتوما شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا داكشي اللوينات زوينين عنده. غنوريكم المخيدات باش تشوفوا كيفاش كتجي في الخياطة. هانتوما شوفوا هاد الكليسه، شوفوا المخيدات، شوفوا هاد المخيده هادي ما شاء الله، شوفي كي جات. شوفوا هذه ها هي، هذه راه الموبرة، هذه راه الموبرة، وهذا راه المطروز، هذا المطروز، هذا المطروز قال لي 70 درهم. مطروز عنده 70 درهم البنات. موبرة دايرة 230 درهم ان شاء الله. شوفوا هذا المطروز، شوفوا ما شاء الله شو اللوين كي داير. هاي المخده ديالو، هذاك التلميط، هاي المخدة ديالو. شوفوا ما شاء الله اللوينات زوينين. هذه راه المخده. هذا البروكار، هذا هو البروكار اللي قال لي الثمن داير ليه 40 درهم، ثمن مناسب صراحة في البروكار. شوفوا ما شاء الله اللوينات زوينين واثمنه مناسبة. شوفوا اللوينات. شوفوا اللوينات. شوفوا هاد اللي الزريرق هذا في البروكار، هادو راه البروكار هادو. هاد اللوين هذا، هاد الشكيل قال لي 200 درهم. شوفوا ما شاء الله اللون ديالو. هذا قال لي هاد الزريرق كيبقى 200 درهم، يخليه لينا 200 درهم، هادشي اللي قال لي ما شاء الله. شوفوا هادو كيبقاو 230 درهم. شوفوا البنات ما شاء الله زوينين. شوفوا اللون الفوق. غنوريكم المخدات كي كيجيو. حتى هاد اللويوين راه زوينة البنات، على حسب كل وحده والذوق ديالها كيختلفوا الاذواق. هانتوما شوفوا نعطيكم. شوفوا هاد la couleur هادي راه زوينة، هاد الخضر ملكي، خضر زويون. كاين هاد الشويبي هذا هو. هانتوما شوفوا هاد التليمطات هادو راه soldés، هادو كيبقاو 25 درهم. هانتوما شوفوا ما شاء الله تليمط لونو زويون، digital. هو digital. هما les couleurs. وريتهم هادو، كنوريهم هاد les couleurs. هانتوما شوفوا هاد les couleurs هادو فنين ما شاء الله. هادو كيبقاو 25 درهم، 25 درهم. اللي بغات تهلا في البيت الكلاس ديالها séjour، ها هما، ها هي الفرصة. نخلي لكم numéro التليفون ديالو هكا تواصلوا معاه تعرفوا فين جا بالضبط في القريعه. وعنده حتى الخويميات، شوفوا شكل الخويميات. هادو كيبقاو 25 درهم البنات، هادو 25 درهم.